حبايبي النهارده معايا مشروب سحري هيعجبكم باذن الله ان شاء الله، وهيبقى بالشفاء للي تعبان عنده حصاوي في الكلى، او عنده تكوين بدايه تكوين حصاوي وكده، او صديد، يعني مشاكل الكلى كلها يعني. باذن الله ده المشروب دوت بيخلصنا منها باذن الله. دوت مشروب البقدونس، ادي انا عاملاه اهوت المغلي بتاعه، ودوت ورقه البقدونس اهي، حبيت بس اعرفكم عليها. هي دي البقدونس، تمام. هي شبه الكزبره بس فيها اختلاف. نبقى مرة نعمل فيديو تاني نعرفكم الفرق بين البقدونس والكزبرة. دوت بقدونس. انا عملت المشروب بتاعه اللي هو مغلي البقدونس دوت لحاجات كتير طبعا، اولها تنظيف الكلى ومشاكل الكلى كلها. واعملوه بالطريقة بتاعتي ديت ان شاء الله. اتفرجوا على الفيديو هيعجبكم باذن الله وجربوه. ويلا بينا نشوف الوصفة بسرعة بسرعة ونتفرج على الفيديو مع بعض. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده معايا مشروب. انا قبل كده كنت عامله لكم مشروب لتنظيف الكلى، اللي هو الشعير، مغلي الشعير والحلف البر. تمام. النهارده معايا برضو مشروب تاني ممتاز جدا، انا جربته. يعني انا بستغل اي حاجه طبيعيه، يعني زي المشروبات الطبيعيه الصحيه انا بستعملها الاول على نفسي. يعني انا بجرب على طول الحاجات الطبيعيه، بتبقى افيد وبتبقى ارخص وبتبقى فيها فوائد كتير طبعا. لو ما كانتش لاي حاجه تعباني فبتفيد حاجه تانية. تمام. يعني مش بتضر خالص، المنتجات الطبيعيه كلها مش بتضر. حتى احنا معظم الوصفات بناكلها كده من غير ما نغلي، يعني من غير ما نعملها مشروب. ممكن ناكلها زي مشروب النهارده اللي هو البقدونس. تمام. ديت حزمه بقدونس اهيت. حزمه بقدونس دي انا غسلها كده منضفاها، وهستعملها كمشروب النهارده. هتشوفوا معايا هعملها ازاي. تمام. انا هنا واقفه قدام البوتاجاز، هولع كده النار هنا. تمام. هستعمل كوبايتين ميه. هاخد كوبايتين ميه كده، احط في الحله دي كوبايتين ميه. ادي كوبايه ودي التانية اهيت. تمام. بس هاخد بقى هاخد العيدان البقدونس، هاخد منها الورق دوت. العود اهوت انا غسلاه طبعا كويس، هناخد منها الورق بس. هقطف كده وارمي جوه جوه الميه. العيدان دي مش عايزاها، دي ما ترميهاش، دي هتستعملها في السلطه يعني عادي، ما ترميش حاجه. تمام. البقدونس مفيد جدا في الاكل والشرب كمان. باخد بس الورق كده، باخده ارميه جوه الميه. تمام. تمام يا حبايبي، معايا انا كده قطفت كل الورق من حزمه البقدونس. سبت بس العيدان معايا كده. العيدان ديت انا لو انا هرميها عن نفسي، انا مش عايزاها خلاص. انا كده استعملت الورق وهرمي دولت بقى. عايزه تعمليه في السلطه ما يضرش يعني عادي، مش مشكله. بس انا حطيت هنا كل الورق بتاع حزمه البقدونس اهو، زي ما شايفين معايا كده اهيت. تبتدي الميه تغلي، هتغلي 10 دقايق كده. تمام. هيغلوا، هسيبهم على النار. هوطي اول ما يغلوا كده، بس هديهم غلوه الاول وبعد كده هوطي النار. هيغلوا 10 دقايق، اسيبهم على النار 10 دقايق يغلوا، وبعد كده هنصفيها وهنشوف مع بعض هنصفيها ازاي، وهقول لكم بتتشرب ازاي. تمام. معايا يا حبايبي كده انا سبت البقدونس بالميه كده على النار كده اهوت. اهو بيغلي، شايفين معايا عامل ازاي؟ عمال بيغلي اهوت، واخدين بالكم؟ اهو هغطيه بقى شويه كده، هغطيه اهوت. وبعدين هوطي برضو عليه النار عشان خاطر ياخد له غلوه بتاع. هو غلي كده 5 دقايق، فاضل له 5 دقايق كده واطفي عليه. تمام. هصبه في الكوبايه وافرجه لكم. اهو كده يا حبايبي كده معايا غلي كمان 5 دقايق. بصوا بقى عامل ازاي اهو، شايفين بيغلي ازاي كده اهو. انا عايزه بقى الكوبايتين يصفوا على كوبايه ونص كده او كوبايه. تمام. بعد الغليان. تمام. دوت انا كده هغطيه تاني اهوت. هغطيه تاني. هو كده غلي 10 دقايق كده. انا هطفي كده النار خلاص، واسيبه بقى لغايه لما يبرد خالص جوه الحاجه اللي انا بغلي فيها. ما فضهوش دلوقتي لغايه لما يبرد خالص. تمام.
لو في حد عايز يشربه دافي مفيش مشكلة، تحلي بالعسل النحل او بسكر، تحلية حسب الرغبة. بس انا بحلي المشروبات الصحية بمعلقة عسل نحل، ما بكترش يعني. تمام. وبالنسبة للبقدونس انا بشربه يعني بصفيه واجي سايباه جوه التلاجة، بشربه ساقع، مش حابة ان انا اشربه دافي او سخن. لا، البقدونس بالذات جربته دافي، بس لقيت طعمه ألذ لما يكون ساقع من التلاجة. تمام. دلوقتي انا هسيبه في مكانه كده يبرد خالص، واجي اصبه في الكوبايه واوريه لكم. يلا بينا بقى يا حبايبي، معايا كده هنصب مع بعض البقدونس بعد ما برد كده اهوت. انا حاطه كده البرطمان او المصفى بتاعه الشاي، هنصب كده. تمام، هو برد تماما. انا مش حابه اكل الورق دوت، خلاص كده انا باخد فايدته وبتخلص من الورق، مش عايزاه. تمام. هبتدي بقى ايه احلي بالعسل، معايا عسل نحل هنا هحلي بيه. حطي يعني بس طلعوا لي قد ايه كوبايتين الميه، طلعوا لي تقريبا كوبايه او كوبايه وربع من مشروب البقدونس المغلي. تمام. هحط بقى معلقه عسل كده. تمام. واقلب. تمام، لذيذ جدا وجميل ومفيد، جربوه يعجبكم ان شاء الله باذن الله. وهو مغذي للمغص الكلوي، بينظف بقى لو في حصاوي بقى في تكوين، مثلا تكوين حصاوي او املاح او الصديد او الحاجات دي كلها دوت باذن الله. مع العلاج طبعا مش لوحده مش كافي. تمام. هو مع العلاج بيساعد بقى تنظيف الكلى، وبيغسل الكلى وبيخلي البول جاري، ويعني الحكايه زي الفل. تمام. باذن الله كده هيروق الدنيا معاكم. جربوه على الطريقه بتاعتي دي، طريقه سهله جدا ان شاء الله تعجبكم. اللي يشوف الفيديو يعجبه يدوس لايك ويشترك في القناه اذا كنت ما اشتركتش لسه في القناه وعجبك الفيديو، اشتركي ودوسي لايك. والنهارده كانت معاكم جيجي في مشروب البقدونس المغلي، وباي باي.